السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد العراضه دارتها اختي، ومشينا عندها دوزنا عندها نص نهار. المهم غادي نوريكم هنايا الاجواء ديال هاد العراضه هذه، داكشي اللي وجدنا للضياف. وغادي نوري لكم الصالون بعد ما قادته فرشاتو. الصالون ديالها كنت شحال هادي صورت لكم الدار قبل ما تفينا. انا دابا هنا باقي مازال كتكمل فيها بشوي بشوي. غير هنا الصالون كما كتشوفوا. هاد الحيط دابا اللي كتشوفوا قدامكم كان ما كانش الحيط، كان ديريكتومون خاوي بينو اونفاس مع الدوش، وهي دارت هاد الحيط هذا كما كتشوفوا. دارت الحيط باش ما يبقاش يبان مازال الدوش حاشاكم، الدوش ما يبقاش مقابل مع الصالون. وكما كتشوفوا السقف حتى هو قادت فيه هاد القبص. دابا هادشي اللي خارج دابا على الموضه. ايوا هادشي المهم. بقاو معايا حتى الاخير الفيديو، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. الصباغه اللي دارت الحيط هي هادي، وكما قلت لكم هذا الديكور هو اللي دارت الحيط كما كتشوفوا. كان هنا ما كانش لا حيط لا والو، كان يعني خاوي ومقابل ديريكت مع الدوش. كما كتشوفوا راه هو الدوش كان ما كانش هذا الحيط. هي زادت هذا الحيط، وهنا كونطوار زادت هذا الحيط هذا. هو فاش لقات فيه التلفازه دخلت الباب. السلام عليكم يا مشاهدين. دخلت الباب، ما كانش عندنا هذا الباب ديال الحديد، هي زادته. وهذا ليسباس هذا استغلته، دارت فيه المجره ديال الصبابط، دارت فيه الصبابط ودارت فيه هادشي اللي ما بغات. ايوا صافي هذا مكان. نحاول دار البلاطو من هنا. تكمل الضا ان شاء الله نصورها معكم، حيت باقي مازال كتقاد فيها شويه بشوي. حتى الدوش حاشاكم كان ديك الساعه شحال هاتي. فاش صورت لكم ما كانتش هاد السده هادي، زدت فيه حتى درت فيها هاد السده، ودرت فيها هكا البلاكار كما كتشوفوا. صافي ايوا هذا مكان كما كتشوفوا. هنا صيبت المي الدجاج محمر. انا ما صورت معكم لان جيت وكانت ام الطيبات. بكم متلصقين واش معنا. هاو صافي كما كتشوفوا. دابا غنديروا الحامض، زوقنا هكا بهاد اللعيبات هادو ديال الحامض فيه الهريسه.
انا صورت لكم غير في الكوزينه. المهم انا غير درت لكم لقطات هكا ديال العراضه وصافي. الطريقه ديال السفانه كنت درتها معكم واحد المره ديال الماء بارد. كنغسلها بالماء بارد كتطغي كتفور. وعندي واحد الفيديو اخر باش كنكبوا عليها الماء طايب. عندي الطريقات بجوج. ما غاديش نبرد هاد الساعه. غناخد دابا هاد الماء بسم الله. بسم الله. غادي نحاول نضغطها هكا. المهم درنا هاد الديكور هذا. المهم كل واحد يدير اللي يعجبو. حنا كنخلقو ماشي كنخلقو والو. المهم الديكور كيبقى ديما على حسب اللي كل واحد شنو بغى. حنا درناها طراسيناها بالمنعجب. ايوا هادشي اللي كاين. والله قلتي حتى كلمه مفيده. هاد باش ما نبقاش مازال باينه. ها هي صافي. انت باش بغيتيها تبان كون درتي غير شويه القرفه هو داك السكر لاصي غير شويه فوق هكا. ايه نشوف شي كتجيب بحال هكا السكر لاصي صافي. اش غنديروا دابا؟ نديروا السلوفان صافي. هذه هي السفه ديالنا. المهم هذا هو التقديم النهائي ديال السفه. صورت ويه هادشي هذا مكان. المهم الديكور كيبقى ديما على حسب كل واحد. حنا درنا ليه هاد الديكوراسيون هذا. عندنا هنا الديسير قطعنا الدلاح. مرت خويا قطعته بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. المكسفات